صباح الخير، واشكم لاباس؟ خير. شوف انا باش نعمل الرقاق تاع الرفيس تاع العيد تاع المولد. كل واحد وش يطيب صباح المولد، كل واحد وش يعمل. انا باش نعمل الرقاق اللي نعملوه الرفيس تاع صباح المولد. شوفوا تو مناسبة النبو الشريف. شوف انا تو باش نعمل السميد، نحط له الملح بركة، ما نعمل له حتى شيء، عادي. الملح حسب الرغبة تاع الواحد، حسب الذوق، ما نعمل له حتى شيء غير الملح، ونبدأ نعجن فيه. حنايا عندنا كل صباح المولد نعملوه. شوف كاش عجنتها العجينة، شوف تعملوها ما هي يابسة ما هي طرية. كملت عجنتها، تو نبدأ نقرص فيها ونبدأ نطيب، نخلوها تريح حتى واحد ربع ساعة، نخلوها تريح. شوف كاش كورته، تو نخلوه يريح حتى 5 دقايق، نغطوه بالسرفيته ونخلوه، وبعدين نبدو نطيب. لكش الرقاق هذا لازم يجي رقيق شوي. كيفاش رققوه كيما هكا، نحط له الزيت. شوف نزيدو الكعبة الثانية باش كل نمشو مع كيما هكا. شوف الرقاق كاش طيبته، كاش كملته. شوف الرقاق كاش كملته، كاش لقاه جا مليح، جا رقيق مليح. هذا بعدين نقطعوه رقيق باش نعملو الحوايج تاعه. شوف كاش رقيق شفاف. شوف الرقاق كاش قصصته كل رقيق. شوف نظن هو واضح باين. تو باش نعمله مفوره، نعمله في البرمة كيما هكا، نفوروه باش يعود طري، وبعدين نعملو الحوايج. بعد ما نطيبوه نقصوه كيما هكا نفوروه. شوف نعملو له الخليط تاعه كي يكمل يفور، باش نغمسوه بالخليط تاعه. شوف الكاس تاع الشربات تاع العسل، ماذا بينا ما نزودوش ياسر، كاين اللي ما يشتيش حلو ياسر، نفرغوه كيما هكا، نزيدوه له ماء، نزيدو شوية الماء. قده ماء، وبعدين نعملو له 2 مغارف تاع الزبدة، نحطوهم على النار هكا يسخنوا باش يتخلطوا مع بعضهم. كيما هكا نحطوهم على النار باش تذوب الزبدة مع العسل، يتخلطوا مع بعضهم مليح. بعدين باش نخلطوا بهم هذاك الرقاق اللي قطعناه. ونفورو فيه. شو كاش فورناه الرقاق، كاش عاد طري مليح. تو باش نعملو له الشربات غليناها مع بعض، نعملو له الحوايج تاعه، شوية الشامية، شوية كوكب، شوية جلجلان، نعملوهم فوق بعد ما نشمخوه بالشربات والزبدة. نعملو له شوية الحوايج هذه الفوق باش يجي مليح ويعطي طعم مليح. وتوكاش نبدو نشمخو فيه، نشمخو بالعقل باش ما يجيناش مشمخ ياسر وما يجيش شايح. شو كاش عملتها، كملت لها الحوايج تاعها. شوف جات الزيت تاعها روعة. نقولكم ان شاء الله تعملوها صباح المولد تعجبكم وتجيكم مليح. نقولكم تبقوا على خير وفيديو اخر ان شاء الله.